السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصار. اتعودنا نقول سؤال وإجابته في الحلقة اللي وراها، وإن شاء الله ألاقي منكم تفاعل وتجاوبوا معايا على الأسئلة، بحيث إن احنا نتعلم حاجة جديدة في ديننا وفي نفس الوقت نتعلم كروشيه. السؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول: ما هي السورة التي تسمى قلب القرآن؟ ما هي السورة التي تسمى قلب القرآن؟ وكانت الإجابة سورة ياسين. وسؤال حلقة النهاردة: ما هي السورة التي تسمى عروس القرآن؟ ما هي السورة التي تسمى عروس القرآن؟ ويا ريت نجاوب مع بعض سؤال النهاردة ونبدأ فيديو جديد. هنكمل مع بعض فيديوهاتنا، بحيث أنا هنا وصلت وعملت منزلقة في الدور 16 وهبدأ في الدور 17، وهمشي بالشكل ده خطوة، واجي هنا واطلع 1 2 3، واجي أعمل عمود، وهنا 3، هنا 4، بعدين 1 2 3 4 5 6 7 8، واخد الخيط وباجي اعمل الغرزة بتاعتي 3 عمود، والرابع بعمله في العمود الاولاني، وبعدين 2 سلسلة وبعمل نفس الخطوة هنا. تمام، اشتغل عمود وفي النص 2 عمود. تحسي ان بيديكي ايحاء بالثري دي شكل الغرزة وشكل المفرش حلو قوي وسهل على فكرة. 2 مخدش وقت مني، يعني الرسمة لغاية دلوقتي واخدة مثلا حوالي 5 6 ساعات، يعني تصويرها برا الكادر وجوه الكادر طبعا، فمش في يوم واحد ممكن تخلصيه، لو قعدتي عليه يوم واحد ممكن يخلص. الخيط قليل جدا، خصوصا الخيط النوعية اللي انا بشتغل بيها دلوقتي خفيف قوي، فمش بياخد منك 1 2 3 4 5 6 7 8، مباخدش خيط كتير. هو نوع الخيط ده سبحان الله، يعني مش عارفة ما بياخدش خيط مع المفارش. باخد اعمل العمود وبسيب طبعا عمود اولاني والعمود الاخراني، وبطلع 1 2 3 4 5 6 7 8، واشتغل برضو الغرزة بتاعتي زي ما عملتها معاكم السطر اللي فات، نفس هي الغرزة، ما بعملش جديد. 4 2 سلسلة و4 هنا برضو. تمام، هكمل انا بقى السطر كله بالشكل ده. تمام، الجديد ال8 سلاسل دول اللي بشتغلهم في الاول، دول 8 سلاسل هنا وهنا، هم دول الجداد. وبعد كده بنشيل برضو غرزة هنا وغرزة هنا، نفس اللي بعمله كل سطر هو. تمام، بس بزود هنا عدد السلاسل اللي عملتوها. هكمل انا بقية السطر وهرجع لكم تاني. جينا هنا على الاخر الجزء بتاعنا بتاع السطر 17 اعتقد. ماشي، هاجي هنا وهعمل منزلقة في العمود بتاعنا. تمام، بكمل منزلقة بالشكل ده، بطلع كده منزلقة، وكمان بطلع على السلاسل هنا وهعمل منزلقة فوق كل سلسلة بالشكل ده. تمام، لغاية لما اوصل للعمود الاربعة، العمود الاولانيين. تمام كده اهي. بعدين باجي في اول عمود بعمل منزلقة برضو، بس فلتت مني لحظة، الخيط فلت. تمام، هاجي اكمل منزلقة بس اللي فلتت كده. بعدين بدخل في اول عمود بعمل منزلقة وبكمل بس الخيط،
بكمل بطلع 1 2 3 وبدخل بالخيط في العمود بالشكل ده. بعمل في كل عمود عمود من ال4 دول، تمام. بعمل في الاتنين سلسلة 1 2 عمود، فوق ال4 دول بعمل 4 عمود، تمام. 4 وفي السلاسل بعمل 2 عمود، وبمشي على الوحدات اللي هي 4 بكملهم بالشكل ده، تمام. 2 هنا كده، وبعدين بكمل للآخر بالشكل ده زي ما انا وريتكم كده. هنا 2 في 4 2 ال4 الأخرانيين بالشكل ده، تمام. هاجي عايزة اوصل لهنا اهي الغرزة بتاعتي كده، تمام. كل ده عمود بلفة، وبعدين عشان اروح الناحية التانية ماليش دعوة بالجزء ده. بطلع 1 2 3 4 5 6 7 وباجي هنا في العمود الاولاني بعمل فوق العمود عمود، تمام. يعني بمشي فوق الغرز بالشكل ده، تمام. طبعا الغرزة بتبقى معايا كده صاعدة بالشكل ده اهي الغرز، تمام. بمشي برضو بين الغرز وبعض لغاية الاخر بالطريقة دي. بمشي كده عواميد و7 غرز، عواميد و7 غرز، تمام. هنبدأ مع بعض نعمل الدور اللي بعد كده. نسيت الدور بتاعنا. عملت هنا 7 1 2 3 4 5 6 7. باجي هنا بعمل منزلقة في آخر عمود، أول عمود بالشكل ده. بسيب العمود ده وادخل في العمود التاني واعمل منزلقة، وبسيب العمودين دول اهم وبدخل في العمود ده وبعمل منزلقة. يعني بسيب هنا 2 عمود، بطلع 1 2 3 وبشتغل على كل عمود عمود، تمام. على كل عمود عمود بالشكل ده. مش عايزة اطول عليكم عشان العواميد كتيرة، فهخلصهم واجيلكم. وصلت هنا لاخر السطر، تمام. سبت 2 عمودين وطلعت ب4 سلاسل 1 2 3 4. باخد الخيط وبعد هنا 1 2 3 في الغرزة الرابعة. هنا بعمل عمود بلفة، اتأكد بس ان هي الغرزة الرابعة. 1 2 3 4. بعمل 4 عمود بلفة، 2 3 4. بعدين بعمل 4 سلاسل 2 3 4. باخد الخيط وبسيب الاتنين العواميد الاولانيين وبدخل في التالت وبعمل عمود بلفة واكمل العواميد كلها اللي قدامي ديت، تمام. فوق كل عمود بدخل اعمل عمود بلفة. يبقى انا بعمل في النص الغرزة بالشكل ده، تمام. اهي بعمل الاربعة دي 4 عواميد و4 سلاسل، 4 سلاسل يمين شمال، وبنقص طبعا في البداية 2 وفي النهاية 2 عمود بلفة. اكمل للاخر وهرجع لكم تاني. وصلت هنا لاخر السطر وهنعمل مع بعض المنزلقة وندخل برضو اهي، ندخل كده منزلقة، بعدين منزلقة تاني العمود التاني اللي احنا مش عايزينه، هما 2 عمود. بدخل على التالت بالشكل ده، بطلع 1 2 3
وبمشي اهي، سبت 2 وادخل على التالت وبمشي فوق، اشتغل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، بس نظبط دي المنزلقة دي، نظبطها بس هي في العمود التالت. ماشي، 1 2 3 ونشتغل العمود بتاعتنا. تمام، فوق كل عمود عمود، اكمل انا لغاية لما اوصل للاتنين الاخرانيين دول. هنا وصلت للجزء الاخير من العواميد اهو، وسبت هنا 2 ودخلت هنا في السلاسل 1 2 3 4 5. تمام، باجي هنا قبليها وبعمل 3 عمود زي ما متعودين نعملها من النوبة اللي فاتت، اللي هي الجزء دوت من الغرز اهو دوت، بعمل نفس الغرزة وباجي هنا بعمل العمود الرابع، بعدين 2 سلسلة، باجي هنا بشتغل عمود، وفي السلاسل بشتغل 3 عمود. تمام كده، 2 3 4، اشتغل 5 سلاسل، 2 3 4 5، باخد الخيط وبدخل على العواميد، بسيب 2 بدخل في التالت وهعمل عمود بلفة، وبشتغل العواميد كلها بنفس الطريقة دي. تمام، بكمل العواميد والسطر كله بيبقى بالشكل ده. تمام، باخد هنا العواميد واسيب 2 و2، وباجي هنا 4 2 4، وكل سلاسل هنا 5 وهنا 5، بمشي بالطريقة دي لغاية اخر السطر وبرجع لكم تاني. انا كده خلصت السطر بتاعي اهو، وباجي احطه انا في منزلقة بالشكل ده هنا. تمام، بعدين باجي برضو بسيب اول عمود وبدخل في التاني واعمل منزلقة، بدخل في التالت واعمل منزلقة، بطلع 1 2 3، وفوق كل عمود بعمل عمود لغاية لما اوصل للاخر هنا. خلصت كده العواميد بتاعتي. تمام، وزي ما سبت 2 في الاول بسيب 2 في الاخر، وبطلع 1 2 3 4 5 6، بزود سلسلة، وبدخل برضو هنا بعمل 3 عمود، والرابع بعمله في اول غرزة، بعدين 2 سلسلة، بعمل هنا 4 1 2 3 4، 2 سلسلة، بعمل 4 في الاخر. تمام، 4، بعدين 1 2 3 4 5 6، باجي هنا بسيب 2 وادخل في التالت واعمل عمود، اشتغل العواميد كلها، بكرر طبعا الشغل بتاعي هنا، اللي عملته هنا بكرره ل6، وبعدين 4 2 4 2 6، وهكذا، وبكمل العواميد زي هنا، وبرجع تاني اخلص السطر كله وهرجع لكم تاني. كده السطر بتاعنا خلص، وان شاء الله هنكمل مفرش 3D دائري بمنتهى الجمال والشياكة الحلقة الجاية. اشوفكم بخير والى اللقاء، ومع تحياتي جهان أنصار.